البيض جوا ب 30,000. شنو ليش 30,000؟ ب 30,000 مثل ما قلت اخوي بالسجن جوا. التكه مال جقاير ب 40,000. يعني فالجرم جاي يصير يعني مو والله هذا يا سجن. الشعبة الخامسة. الشعبة الخامسة هاي اللي هنا، ومو بس هاي، يعني هسه حتى مثلا ندز علاج، ندز له علاج ماكو. هسه هو عنده اقراص نارية وكليته وبلاتينه برجله، ندز له علاج ساعة ياخذون بالمزاج، ساعة ممنوع، ساعة لا يطب، ساعة ما اعرف شنو هو، يعني مزاجيتهم هم. فلوس ندز له الا وصل، والوصل هذا من الحانوت، والحانوت هذا تابع المن؟ تابع للمدير ما اعرف المن، وبكيفهم يبيعون بالمزاجيات، واكو عالم ما عندها. يعني هسه انا من الكوت، مو من واسط، جاي اجي وكراوي ندفع وهاي، يعني متاذين كلش. تاكد لي احكي ويا هذا الشخص.